السلام عليكم. اليوم راح اسوي ردة فعلي على فيديوهاتي القديمة، بس اتمنى قبل بداية المقطع لا تنسون زر اللايك والاشتراك، ترى الدعم اخر فترة قاعد ينزل، واتمنى مقطع اليوم يوصل 10 لايك، انتم قدها. وطبعا ادري اسحب 5 شهور شهرين، بس صحباتي اني ما اشوف دعم حلو، بس انا برجع سواء دعم حلو او لا. المهم فاللي ابيه منكم انكم تنشرون الفيديو في كل مكان، كل مكان تنشروه. قبل المقطع قلت لكم يوصل 10 لايك وراح اسوي الجزء الثاني، وبس لا تنسون لا اله الا الله، صلوا على النبي، وبس خليكم مع المقطع. طبعا دقيقة، طبعا تنبيه، انا ردة فعلي راح تكون على مقاطع عشوائية، يعني مقاطع قديمة، مقاطع جديدة، ف يا بس يلا نبدأ. طبعا يلا ننزل كذا، انا عشوائي. بسم الله. اوكي، رايح اختار تصميم ل 50 مشترك. انا يوم وصلت 50 مشترك قبل سنة، تخيل سنة كاملة ما زدت الا 20 مشترك، بس يلا الحمد لله نعمة. يلا ننتظر الفيديو، النت عندي للاسف. شوف اوكي، دقيقة نتابع الفيديو، لازم لايك، كلكم سووا لايك الفيديو هذا حلو. اوكي شوف التصميم مرة تعبان الصراحة، انا ما احب التصميم حلو واسطوري، تصميم مرة خايس. هذا قبل سنة يا جماعة، يعني مرة لا تظلموني. والمقطع جايب يا جماعة الخير اللايكين. شوف التعليقات أول، ممكن تبين لهم كيف تحطوني على الفيديو. أوكي، هذا أول مقطع، فتقييمي له 4 من 10. حلو. يلا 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 بسرعة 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 بسرعة. أوكي. أوكي يلا يلا بسم الله. وين الفيديو هذا؟ ادري ان الفيديو مرة خايس، انصحكم لا تنظروا الفيديو، مرة خايس ويفشل كل شيء كل شيء كل شيء كل شيء من جد، ما استحمل. لا انا اللي لعبت معك دوبتني. المهم اللايك، لا وش دخل اللايك الحين بفهم انا ايش فينا اللايك انا. الحين نمر من الفيديو، فواحد لايك نشوف. اوكي هذا كلام لا تقيم الكتاب من عنوانه، اتوقع المثل كذا، ما ادري والله. بحاول ما اخلي المقطع مرة طويل، ما بطفشكم. اوكي صار ايش عندك؟ هذه قلت لكم يا جماعة، لا ايام، هذه ايام اقول لكم بدايتي قبل سنة، هذه عام كم هذه ابوها قديمة مرة. سويت انا دقيقة. اوكي يب بموت. لا دقيقة يا جماعة، املائي مرة تعبان. اوكي خلاص سبعة. نشوف هذا الفيديو، هذاك الفيديو الحين المرة تقييمي له 2 من 10. شوف انتم القناة الجديدة لا يفوتكم. دقيقة مرة خايس انترو، انا عارف والله انه خايس، قسما بالله انه اخيس انترو. هذا مو انترو، هذا خياس من جد، ما ادري معطيني لايك صح، شكرا تحمليني. اول يلا نحضر هذا، هذاك الانترو القناة قيمة 1 من 10. هذا اول تصميم لي في فري فاير. مو ان شاء الله، وشو ان شاء الله، ان شاء الله المفروض اكتب ان شاء الله يا جماعة. طب يعني لا تظلموني مقطع في يوتيوب. ان شاء الله عجبكم. اذا وصلت 70 بنزل، الحين وصلت 72 ولا نزلت فيديو كليب؟ صار ما فيديو كليب بس هياط. اوه 9 لايك. اوه والله صدمت، 9 لايك قاعد. بسم الله المقطع هذا جبت. دقيقة بوريكم حاجة، ثواني يا جماعة بسوي شيء وارجع. اوكي يا جماعة، حبيت انوه على شيء جدا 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 مهم. وش يا ناس الشيء جدا جدا مهم؟ هو ان انتم تلاحظون فيديوهاتي في اخطاء املائيه وفيديوهاتي مو زينة. هذا لاني اول شيء اقطع وما عندي افكار، باذن الله برجع لكم، رجع باذن الله. دائما اني اقول اني برجع بس اسحب، بس من جد باذن الله يرجع. طب هذا اخر فيديو راح اشوفه معكم، اسمه جاوبت على اسئلتكم، شو اسم الحقيقي بتلعب روبلوكس، صوت معداد مو حقيقي، جايب 47 مشاهده. اوكي ايش هي الصوت؟ دقيقة اسمع الصوت. اوكي بدل نزلت الصوت، استغفر الله، ما عدا الصوت، صوت سنجاب، متخيلين؟ حطيته كذا، انا كذا ما يهمني اي شيء، اي شيء فكرة جديدة احطها. يعني هذه مو فكرة جديدة، هذه فكرة غبية صراحة، مع كامل احترامي النفسي. اتوقع من اسوء، هذا ثاني اسوء فيديو نزلت في قناتي. ايش في صوت؟ اي والله ما اظلم، والله ما اظلم حد. ايش في صوت؟ صوتي معدل عليه، يعني مو حقيقي الصوت. شوف فيديو يقول نص اكثر من فيديو، شوف نشوف. ثمانية يا جماعة، بدأت لكم. يلا يلا. طبعا بإذن الله قلت لكم أنتم. ادعموا الفيديو، انشروه انشروه في كل مكان، انشروه في اي مكان، سووا لايكات يا جماعه، ابي نرجع الدعم اقوى من قبل. يلا تابعوا. سمعت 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 شنو انا؟ وش ذا؟ صدق ما ادري والله، يمكن الصوت في شيء ما ادري. اختصار يا جماعه لكم قلت اسمي ناصر، اكلتكم المفضله، وش الماده اللي تحبها؟ ماده تحبها؟ وش اكثر لعبه تحبها؟ من متى وانت تلعب روبلوكس؟ بس اول okay. اللي يبي الفيديو يروح يشوفه. المهم تقييم الفيديو مع يعني كامل احترامي لنفسي، تقييم الفيديو مع كامل احترامي لنفسي، تقييم الفيديو تقييمي صراحة بدون استهبال 1 من 10، فيديو خايس. المهم يا جماعة كنا 74 مشترك صرنا 72، ايش المشكلة؟ ايش المشكلة؟ دير وش المشكلة؟ ابي نوصل كذا، يعني اول ما انزل فيديو ابي يوصل 75 مشترك، 80 مشترك يا جماعة. شفتوا انا قلت شيء وانا صادق باذن الله، اذا وصلت القناة 100 مشترك راح تشوفوا شيء ما شفتوه في حياتكم، شيء ما شفتوه. المهم بس ما عجبكم المقطع تبون جزء ثاني، اذا شفتوا الجزء الثاني سووا like وشوفوا المقطع، والمقطع اذا وصل المقطع هذا 10 like راح اسوي جزء ثاني. وبس كذا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون زر ال like والاشتراك وتفعيل التنبيه عشان يوصلكم كل شيء جديد، وبس مع السلامة.